السلام عليكم، اهلا وسهلا. كيف نتوما؟ مزيانين؟ كلشي بخير وعلى خير. مرحبا بكم معي في هذا الفيديو جديد. اذا كنتي اول مرة كتشوفني، انا يسرا، مرحبا بك في القناة ديالي. ما تنساش تضغط على زر الاشتراك وتفعل زر الجرس باش يبقى يوصلك الجديد ديال الفيديوهات. اليوم فيديو ديال SHEIN، واحد من اكثر الفيديوهات اللي كيعجبوكم. المدرسة بدات، الجو بدا كيتبدل، بدا كيبرد الحال شوية شوية، باقي ما بردش الحال بزاف، ولكن هنا يقدر يتقلب الجو في اي لحظة ويقدر يجي البرد في دقه، يعني تبقى الحرارة شوية نجبروا البرد. فعلى داكشي نوجدوا على بكري وعلى خاطرنا. غنشارك معكم اليوم فيديو ديالي من عند SHEIN. طلبت من وليداتي حويجات سخيخين للمدرسة باش ملي يبرد الحال يكونوا عندي الحوايج واجدين. نبداو على بركة الله. طلبت هاد ال set هذا، كيجي 3 ديال الشنادر مع بعضهم، كيجي ال set فيه 6 ديال البياسات، 3 ديال الشنادر، سروال وكابوتشا ديالو. انا نوري لكم 3 ديال اللوينات فيه. اللوين الاول هو هاد البيج هذا، كتجي كابوتشا عندنا بحال هيدا، كيجي مكتوب فيها هاد الحروف هادو، كتجي بالقب سخيخنه. ها نتوما شوفوا مصوفه من داخل سخيخنه. والسروال ديالها كيجي simple، كيجي هاو كيجي بالجباده. طيب طلبتها زايدة شوية باش تجيه oversize دابا وتبقى له يكمل بها العام. نتوما كتعرفوا العوال في هاد السن دغيا كيكبروا الحوايج، دغيا كيصغروا عليهم. فهاد الشانداليس هادو كيجيو اولا مريحين للمدرسة، عمليين، زائد واخا كيكونوا واسعين كيجيو style ديالهم oversize مزيون وكيبقى كيدوز واحد المدة ما كيصغروش دغيا. هذا هو الشاندر الاولاني جا في البيج هيدا. الشاندر الثاني في حالو نيت، وهو في الكحل، نفس الموديل، السروال ديالو ها هو عام فحال هيدا. واللوين الثاني هو ال gris، gris بكتابه في الكحل، وهادي سروال ديالو. السروالات كتجي فيهم جباده سخيخنين الصراحة مزيونين. هنايا طلبت هاد ال set هذا ديال الصداديرات ديال اللوجين، حتى هما كيجيو 3 مع بعضياتهم، حق هادو بلا سراول، غير الصداديره بوحديتها. شوفوا 3 ديال اللوينات، هادو زواقات مختلفين عندهم. الاولانية جات في الموف بحال هيدا، فيها هاد الزواقه هادي، الظهر كيجي حسبي. الثانية في البيض، شوفوا شحال حلوة هادي، مزيونه في البيض وفيها هاد اليقطينات مع ديك la sauce في ال rose bébé، جات مزيونه عجبتني. والثالثة هي في هاد اللوين هذا، في هاد ال rose عاطي بحال ال saumon. باقيين مع لوجين، طلبت لها هذا الشاندار هذا. انا من المدرسة صراحة كنلبس لا كسيوات وميديات وفلضات، ولكن الغلب اللي مريح اكثر من المدرسة هما في الشتوى شنادر، سروال وكابوتشا ولا السروال والخرسي، خصوصا السروال الجباده هادو كيجيوهم ساهلين معاهم العوال، كيتحركوا بزاف وكيلعبوا، كيعجبوني. السروال ديالها جا في ال rose ها بحال هيدا، كيتجبد سبيدو، وكابوتشا ديالو فنه في البيض. شوفوا هذه كتجي طويلة شوية، كتجي طويلة حلوة، جات في البيض وفيها هانتوما ال rose مع ال orange، حلوة كتجي في اللبسه مزيونه. طلبت هنايا هاد conjunto هذا، حتى هو فحال شاندر، الثوب ديالو هذا باقي خفيف، هذا هاد الوقت هذا. شوفوا كابوشه كتجي هيدا في ال orange، ياخر كيف ما قلت لكم مصوف الثوب هذا، الثوب ديالو خفيف ماشي سخون بزاف، كتجي عامله بحال هيدا. القب ديالها جا مغلف هيدا، القب ديالها بحال السروال، السروال عامل بحال هيدا. انا نوريه لكم هذا السريول ديالها. هانتوما نكملوا مع لوجين، ساعة ندوزو الحوايج ديال جونيك. هنايا طلبت له هادو بيجامات، جوج ديال البيجامات كيجي set مع بعضيتو. بالحق بيجامات ردوا بالكم طلبوا الطايه كبيرة، حيت انا طلبت طايه كبيرة وشوفوا كيفاش كيجيو ستيتوين، ها جاوها مزيرين، يعني من الاحسن طلبوا الطايه كبيرة مزيونين بالحق. شوفوا الزواقه ديالهم، جات وحده هيدا في ال orange، وهذه في الموف، هذه في الموف مزيونه عاود. هانتوما هي خسارة الله ينعى الشيطان الطايه ستيتوا. شوفوا هذه الطايه 7 سنين وقداش شنيا، هذه ان شاء الله تلبس العائلة ديال 3 سنين. طلبت لها هذه بيجامه وحده اخرى عاود، وحتى هي نفس الشيء، القياسات ديالهم ستيتوا. شوفوا لي هذه في الكحل، فيها اللوينات هيدا مزيونه. هذا الفوسفوري اللي فيها كيبان في ديك سلس، ملي كيكون سلس كيبان، ولكن الطايه ستيتوا انا قلت لكم كيجيو ستيتوين. ها السروال ديالها. طلبت هنايا هاد الخريسي هذا الجونيد، هذا ديال الصوف، يتلبس هيدا مع السريويل ديال الجينز اولا المهم مع السروال يجي مزيون. شوف طلبت له هاد الشندر هذا فيه الزواقه ديال سبايدر مان، كيجي فيه السروال تا هو سخيخ، السروال فيه كحال وفيه الزواقه هنايا، وكتجي معاه كابوطه ديالو بالقب وفيها السلسلة هذه كتجي مفتوحة. بلاتي نوريها لكم، ها نتوما سخيخنا حتى هي في الحميمار كتجي مزيونه، والسروال ديالها. طلبت له هنايا هاد الصداديره هادي حتى هي ديال سبايدر مان، ولكن هذه ماشي سخونة بزاف بحال هذيك، وهذه style ديالها مبدل. هذه كتجي بالطرطاقات، ها نتوما كيفاش كتجي، وهذه خفيفة الثوب ديالها خفيف. هذه دابا ملي بدا يبرد الحال شوية مع مفتوحة، في الصباح كيكون بعد المرات برد، يعني غنعملوا تشيكيطه نصكم اولا غير body، وهذه من فوقي عليه مفتوحة باش ملي يوصل للمدرسة كيكون جاو سخون يزولها ويبقى ب body من تحت، فهمتوا؟ فهذه الثوب ديالها خفيف هذه لهذا الوقت هذا، وتا موديل مبدل شتيتو على اخر تشندر زعما بحال هكا. وهذه كاسادوره ديال جونيد، طلبت له هيدا في الكحل باش تجي مع جميع الالوان، سخيخنا واخا كتبان رقيقه ولكن مبطنه. هانتوما من داخل ملي تبدا الشتا ويجي البرد بزاف عندها القب ديالها ملي طيح الشتا، الله يرحمنا بالشتا. وصافي مزيونات، كانت هذه الطلبيه ديالي من عند شي ان ديال هاد المرة. غنخليكم الروابط كاملين في صندوق الوصف تحت الفيديو، غادي نخليكم رمز التخفيض حتى هو مكتوب تحت الفيديو في صندوق الوصف وفي التعليق الاولاني. الا كنتو كتشوفوني من فيسبوك غتجبروا الروابط فوق الفيديو. شكرا على حسن المتابعة ديالكم، تلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. سلامه.